السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي صبحتوا؟ كيف دايرين الاجواء؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. يا ربي يا ربي في هذا النهار هذا ترفع علينا هذا البلاء وتقينا من شر هذا الوباء اللي يا ربي تسمح لينا قنتنا والحمد لله على كل حال. اللهم هكا ولا اكثر. اليوم غادي نبدا لكم الفيديو ديالي ماشي في الدار، ماشي في الكوزينه، ماشي في الطياب، ماشي في داكشي كامل. غادي نخرجكم معايا شي شويه، غادي نمشي نضرب دويره نشوف شنو كاين جديد ونديرو شويه ديال التقليه، نتغداو كيلكو كورس وداكشي. وهانتوما معايا بنات، عندنا هنايا الجو زويون واخا مغيين، كاين شويه ديال الشميشه مي ما نقولكمش واحد البرد في الزنقه. واو البنات اللي في المغرب تمتعوا مزيان في داك الجو اللي راه عندكم فور انستون. ديك الشميشه وداكشي بروفيتيو مزيان حيت راه جاي واحد البرد. يا ربي السلامه. تغطاو مزيان ولبسوا مزيان وحديو راسكم، ونتمنى يا ربي لا يسمعنا على شي حد، لا من العائله ولا من الصحاب ولا من الحباب. البنات تسلحنا، درنا لي ماسك ديالنا، عقلنا، وحنا داخلين السونطر على بركة الله. هذا لا هذا مختلف البداية غير مباشرة باسكو راه مخدامش. ولا لا البنات كيف ما كتشوفوا هذا هو المغازان اللي جاي على يترو. ستا مغازان دي ستوك، كيجيبوا فيه بزاف ديال الحوايج ديال دي ستوكاج. فيه حوايج الكوزينه، حوايج الدار، حوايج اللباس، داكشي اللي حبات خاطركم. كيف ما كتشوفوا هنا هاد لي بليت، هاد الكويشات الخفافين الديمونسيون ديالهم 220 على 240 دايرين 5 زوينين بزاف. هنايا كاين هادشي ديال النظافه ديال التزبين داكشي. هنايا كاين هاد الحويجات ديال الدراري الصغار، دي تيشيرت، دي بولو، دي شومي، دي بونطالون، كلهم باثمنه منخفضه. هاد المغازان البنات راه فيه اثمنه جد منخفضه. هنا كيف ما كتشوفوا كاين هاد الطويجنات على ما كنظن ديال هولندا. هاد الطاجين هذا 28 سنتيمتر فيه داير 45 اورو، وهذا الكبير ديالو في الكحل داير 50 اورو فيه 32 سنتيمتر. هذا كبير شي شويه، زوينين بزاف، كايته ديالهم واعره زوينه بزاف ديال هولندا، فنيونين. كيف ما كتشوفوا هنايا كاينين قوامل، كاينين كوكوطات، كاين هذا المسلوح ديال لا مارك دايو داير 25 اورو. وكاينين دي سيت دو كاسرول، كاينين دي سيت دو هذا دو مارميت وداكشي. كاينين الكساكس ديال الكسكسو اللي كنديرو حنايا وداكشي. كاين هاد لي كوكين اللي دايرين 19 اورو اللي راهم معروفين بزاف، هادو دايرين فضيحه. هنايا بزاف ديال الحوايج اللي غادي يعجبوكم بزاف وبأثمنة خياليه.
هنايا كيف ما كتشوفوا هاد لي تابي لي تابي دبان لي زويونين دايرين 2€. فيهم جوج سيت، فيه جوج داكيه فيها جوج ديال لي تابي 2€ زويونين. صبنوا عاود صراحه زويونين، الكاليتي ديالهم زوينه. وهنا كيف ما غادي تشوفوا كاينين لي دغاوس زوينين بزاف، وصراحه انا خديت منهم وصدقوا ليا واعرين. صبني وعاودي حتى هما 100% كوطون ديال القطن، داكشي زوين، الكاليتي ديالهم زوينه. كاينين فيهم اللي دايرين 5€، كاينين فيهم دايرين 6€ على حسب الديمونسيون. كاين اللي فيهم هنايا 160 على 200، كاينين اللي فيهم 140 على 190. المهم على حسب لو لي ديالكم. هنايا لي كويت، هنايا داكشي ديال لي طورشون الكوزينه وهاد لي تروك هادو ديال الكراسه. هنا كيف ما غادي تشوفوا كاينين هاد لي سورتي دبا واعرين بزاف. هاد الغوز اللي غادي نهزو دابا ديال يا ربي تفكرنا بشهاده ديال بولو كلوب بيفرلي هيلز، دايرين شي 20€. زوينين بزاف، الكاليتي ديالهم زوينه بزاف. وصراحه هاد الثمن ما تلقاوش في لي ماغازان ولا تلقاوه في سور انترنت. راه هاد الثمن صراحه زوين بزاف بالنسبه للكاليتي، بالنسبه للمارك، بالنسبه لسميتو زوين بزاف. كيف كتشوفوا هنا كاين هاد لي كولور، الفير والغري وداك لو جون وهاد المارون. كاين هذاك البيض، كاين اللي بالكابوش، كاين اللي بلا كابوش. صراحه زوينين بزاف، عجبوني. وكاينين هاد السيت ديال 2 سيرفييت، جوج ديال الفويطات، يمكن ب10€. انا ما كنشوفش مزيان هنايا وما بقيتش عاقله صراحه على الاثمنه، سمحوا لي بزاف. يمكن 10€. كاين وحده في البلو، وحده في الغري، وحده في الغوز بيبي. كيف ما كتشوفوا الغوز يمكن فيها طريزه في الغري، وهاد الغري فيها الطريزه هذه كيف ما كتشوفوا في الغوز، زوينين بزاف. هنايا غايبان لكم واحد البنوار في البيج، وفيه طريزه في البوردو بحال هذاك البنوار اللي وريت لكم في الغوز. الوغ كيف ما قلت لكم كاين بزاف ديال الحوايج هنايا. كيف ما كتشوف كاينين الريدويات هنايا، هادشي اللي كيصلح للكوزينه، للحمام، لي بوبيل حاشاكم، لي ميبل شوسور، كاين دي رونجمون، كاين بزاف ديال الحوايج اللي كيصلحوا لنا المنزل ديالنا، الدار ديالنا وداكشي. هاد السيت هذا ديال الكوزينه زوين، كيصلح في الكوزينه زوين بزاف. كاين هنايا كاين داكشي ديال الديكور، كاين دي كادر كيف ما كتشوفوا هنايا، دي كادر فوتو زوينين كاينين. وداكشي كاين لو شوا بزاف، كاين داكشي زعما كل واحد وشنو كيبغي. كاين السامبل، كاين داكشي البلينغ بلينغ، كاين بزاف ديال التخربيق والحويجات اللي زوينين. كيف ما كنقولها ونعاودها، بدي بري صراحه باثمنه جد مناسبه. هنايا كيف ما كتشوفوا غادي نمشيو جهه هاد لي سنيكرز ولا لي باسكيت هادو ديال لا مارك لو كوك سبورتيف، زوينين pour les jeunes, pour les adultes وداكشي، pour les jeunes و حتى pour les adultes، علاش لا، وباثمنه زوينه بشي 20€ جو بونس. هنا كيما كتشوفوا كاينين دي ريدو، دي بار دو لي، كاينين جو بونس كاينين حتى لي ناب. وهنايا كاين لي شوسور، كاين شوسور بلا، كاين بطالون، كاين دي سابو، دي بيبيز، دي بوت، دي دومي بوت، كاين اشكال والانواع، كاين دي صندال، كاينين بزاف ديال الحويجات. وهنايا اللي بغيت نقول لكم، هنايا تقدروا تلقاو دي مارك اللي معروفين، مي صراحه مظلومين تما في ديك البلاصه، كاينين مخبيين وداكشي ما باينينش مزيان. وهنايا كاين هاد لي باسكيت ديال اديداس، وكاينين دي جوردان باثمنه حتى هما زوينه ديالهم، اللي ما تلقاوهاش في المغازان بيان سور. كاين هنايا دي باسكيت اللي دايرين 25€.
ماشي دي باسكيت، هاد لي باسكيت كاملين دايرين 25 اورو جو بونس، واه كلهم دايرين ديال اديداس دايرين 25 اورو. هنايا هاد لي دومي بوت ما عرفتش لو بري ديالهم، مي جيسبر تمشيو. نتمنى البنات ديال 93 البلومينيل درونسي هذاك الجوايهم ديال بلومينيل وداكشي يمشيو لهاد المغازان اللي كاين في السونتر بلانير زويون، كيجي على الدخله كي كتدخلوا على السونتر ديال بلانير على يديكم اليمين راه كاين هو الاول. المهم هنايا البنات كاين هاد لا مارك ديال لي شوسور ديال جيوكس، لا مارك جيوكس راه معروفه حتى هي مزيان. على ما كنظن سي مارك ميديكال ولا شويه فيها الميديكال وفيها العادي، ما بقيتش عاقله، مي على ما كان يا ما خافش اخت عقلي يخونني فيها الميديكال. وسميتو لا ماتير ديالهم وداكشي لا كاليتي ديالهم زوينه بزاف. ولي بري ديالهم حتى هما في لي ماغازان صراحه طالعين. مي هنايا دايرين شي 30 اورو 29.90 يمكن شي 30 اورو دايرين. هنايا كاينين هاد لي بالي ولا جفافات ولا نقدروا نقولوا لهم جفافات. هنايا هادشي اللي كيلمع وكيشقشق صراحه زوين بزاف، هانتوما غادي تشوفوه. هنا كاينين ديلوش مغارف، كاين هاد التخربيقات هادو زوينين ديال الحطه. هادو صراحه انا جربت لي كوفر ديالهم للامانه، لي كوفر ديالهم لي فورشيت لي كوتو المعالق داكشي كامل جربتهم، لا كاليتي ديالهم واعره صراحه. استعملتهم شحال من مره وباقي داك الدوغي ديالهم هو هذاك وما كيتصداو ما والو، سي دي اينوكس. وكيف ما كتشوفوا هنايا البنات هاد الفراقه ولا ما نقدروا نقولوا فراقه ولا ما عرفتش شنو غنقول لها. هنا تقدروا تستعملوها بزاف ديال الحوايج كديكور، باش نحطوا فيها حليوات، نحطوا فيها لي كوفر، نحطوا فيها لي طورشون، نحطوا فيها بزاف متعدده. هذه انا جاتني متعدده الاستعمالات. الفاكهه نقدروا نحطوا فيها بزاف ديال الحوايج، ماشي فاكهه تمر ونوغا داك التخربيق اللي معروف ديال الفاكهه وهداك الشيء. هنا كيف ما كتشوفوا هاد الطبيصلات هادو ولا هاد لي سالادي ولا ما عرفتش غنقول لهم، اللي زوينين حتى هما بزاف صراحه، ديال سيراميك واللي ديالهم ديال الحديد ذهبي صراحه زوينين. غير هما كيخصهم المقابله صراحه. راه بنادم واخا يشري ما عرف شنو راه خصو يتحاول على الحويجات ديالو. هاد الطويجين هذا اللي كنت غادي نجيب به العيد كيف ما خلاو هما ليها، وكنت غادي نري به الحفله اللي عجبني بزاف. الطويجين وفيه شوف بلا من التحت، كنحطوا فيه الماكله ديالنا وكنديروا الشميعه من التحت، كتبقى الماكله ديالنا سخونه حتى يدخلوا عندنا الضياف، نكونوا بوحديتنا. ولا المهم زويون بزاف هذوك لي بلاطو حتى هما. هادشي كيف ما كنقول لكم البنات كيخصوا المحاوله والبنادم يتحاول على داك الشيء وما يتكرفش على معناته زوينين. المهم هنايا صحاب اش كنقول لهم، صحاب لي فريت هادو ديال لي فريت كيجيو زوينين في الحطه وداكشي. وصراحه انا غادي نمشي لواحد المغازان واحد اخر غادي نوريكم وحدين زوينين في دوطر كولور، كاينين في الكويفري في لارجونتي في الدوري في الكحل في جو بونس في الغوز، كاينين على حسب لو تيم ديالك ديال الطبله، شنو حاطه في الطبله ديالك، واش دوري واش ارجونتي واش كويفري واش الوان. صراحه زوينين حتى هما كيخصهم المحاوله. هاد لي رونجمون فريغو هنايا المقالي لي ماغ طباسل لي كاراف، كاين بزاف ديال الحوايج البنات اللي كتعرف تبقشش اللي كتعرف تبقشش في الروينه صراحه غادي تلقى غردها هنايا في هذا المغازان، في لي مغازان كاع ديال لي ديتوكس ديال لي ديستوك. كيف ما كتشوفوا هاد لاردواز وهاد لاردواز وهادو ديال البامبو ديال الطابا، وهذا كيصلحوا حتى في الحطه هكا، نحطوا فيهم فروماج، نحطوا فيهم بزاف عطا الله ما يتحط فيهم. المهم زوينين باثمنه كيما قلت لكم زوينه.
هنايا كاين هادو ديال ديسير كيك غلاس ما عرفتش تقدروا تحطوا فيه نابورت كوا. الصفه باغ اكزومبل انا ديجا خديته وكنت بريزونطيت فيه الصفه كيجي زوين في الحطه. وكيف ما كتشوفوا هنايا الاثمنه مناسبه، اثمنه زوينه. هاد الغطايات ديال الميكرووند. هنايا داكشي ديال لونتروتيان، الشامبوان، جيل دوش، داكشي ديال الصابون كيما خليناها حنا المغاربه سانيكروا سانيكروا، الجافيل، تو سكي اونتروتيان داكشي. هنا كيف ما كتشوفوا هاد البلاطو تورنون زويون، الكيك ديزاين باش نديكوريو لي كيك ديالنا ولا لي طارت ديالنا. هنايا هاد لي مول هادو اللي يتسدوا كيتحلوا زوينين بوغ لي ديسير، بوغ لي كيك، بوغ هذا لي سالاد ديالنا، لي سالاد كومبوزي زوينين بزاف. شنو اخر؟ هنايا كيف ما كتشوفوا هاد البغويور ديال لي غلاسون، تا هو زوين اللي كيبغي لي كوكتيل، اللي كيبغي لي سموتي وداكشي يهرس فيه لا كلاص زوين. هاد لي فاز تا هما هذا ب 2 يورو، هذاك اللي حداه 3 يورو. يعني اثمنه صراحه مناسبه. اللي ما كاين دي ماغازان اللي كيعيقوا في الاثمنه، كيعيقوا بزاف. هذا ديال باش كنهرسوا النوا ولا لي نوازيت والجوز. هذا صراحه عجبني بزاف، هذا يصلح بزاف ديال، هذا متعدد الاستعمالات. واخا هما مستعملينه هنايا نورمالمون الحرام، مي حنا الحمد لله كمسلمين غنستعملوه شي حاجه اللي زوينه نديكوريو به الطبله ديالنا، يجيو عندنا الضياف ولا بوحديتنا. هذاك راه سوبور فيه لي غلاسون، والفوق كيدار لو جو ولا كيدار كوكتيل، ولا تقدر تستعملوه بزاف ديال الحوايج. هنايا كاين عطا الله ما يتشاف الفوق الصراحه عييت باش ندور في المغازان كامل، ما قديتش. كاين بزاف الفوق التحت في الوسط، ما بزاف. خص الواحد يمشي ويدي معاه واحد 2 و 3 ساعات ويدور فيها على خاطرو ويبقشش. راه كاين حويجات زوينين. هنا كيف ما كتشوفوا هذا ديال الكافيار اللي نقدروا نستعملوها في كوكتيل دو كروفيت، في بزاف ديال الحويجات تا هو زوين في الحطه، في لي بوفي، بوحديتنا هكا يجيو عندنا ضيافنا حبابنا اللي يستاهلوا هاد الحطات وهذا الشيء. الوغ شنو اخر؟ كاين عطا الله ما يتشاف. هاد الدومي اسفير ديال لي دوم، هاد لي كوب هادو ديال لي غلاس، ولا هاد لي ديفوزور، بزاف ديال الحوايج. هادو دايرين 3 يورو بصراحه، ما شميتش ريحتهم مي باينين زوينين. كيف ما قلت لكم هذا المغازان هذا فيه بزاف ديال الحوايج اللي غادي يعجبوكم وينالوا الاستحسان ديالكم، حتى بالنسبه للاثمنه ولا بالنسبه للكاليتي ديال لي برودوي. داكشي عندهم زوين. هنا كتشوفوا الانواع والاشكال ديال الكيسان اللي كاينين هنايا، دي كوب ديال لي كوب دو غلاس زوينين. هنايا كيف ما كتشوفوا كاين الماكياج. هنايا هاد الصبايغ، هاد لي فيرني هادو جو بونس هما دايرين 69 سنتيم، يمكن ديال هولندا، ما عرفتش، ماشي ديال فرنسا، هادو ديال هولندا يمكن، ولا ديال الالمان، والله ما نكذب عليكم، مي لا كاليتي ديالهم زوينه. هنايا الماكياج، لي كوفري دو بارفان بور بور فام. كاين هنايا هاد لا مارك هذه اللي بغيت نقول لكم، راه كاين هنا بثمن مناسب جدا، اللي هي ايلو بادي زوينه. هذا سكراب غوماج ديال لو كور زوين، ريحته كتحمق ديال يمكن ديال الفريز جو بونس، ريحته فنه. هذا ديجا عندي بحالو زويون. هاد كوكو فريش ديتوكس ديال الوجه زوين بزاف صراحه. هاد لا ماركه ما عادش نقدر نهضر عليها هنايا حيت البنات كاملين كيعرفوها، سي مارك بيو زويونه، لي برودوي ديالها زويونين. هنا كيف ما كتشوفوا كاينين دي تابي، كاينين هاد لي سياج اوتو،
بور لي بيبي وداكشي. كيف ما كتشوفوا هنايا كيما قلت لكم لي كوفري كاينين لي ديزانفيكتون لي ماسك. شنو غادي نقول لكم، هاد الماكياج اكسسوار بور شوفو، لي باغيت لي سيرتيت، ماكياج داكشي اللي بغيتو لعل كترضى، لي دونتيفريس كوطون ديسك. المهم كاين بزاف ما يتشاف، كاين بزاف من زعما كاين بزاف الحويجات اللي مناسبين الواحد كياخذهم بالثمن، هنا كيلقاهم باثمنه مناسبه. نتمنى لا فيديو ديالي تعجبكم، ونتمنى ما نكونش طولت عليكم، وكنتمنى البنات اللي كاينين في باري في ال 93 يمشيو لهذا المغازان. صراحه يستاهل الواحد يتعنى له، حيتاش فيه ما يتشاف صراحه، زوين بزاف. المغازان سميتو دي ستوك 1، كاين في السونتر بلانير في بلومينيل. هذا هو اللي كاين في بلومينيل، يا ربي ما نكونش غلطت، في بلومينيل. المهم سميتو كيما كتشوفوا انا كنوريه لكم من برا، سميتو دي ستوك 1. وهادشي اللي كاين حبيباتي صحباتي حبيباتي. هذا هو النهار ديالنا، دوزناه العشيه ديالنا دوزناها هنايا في هذا السونتر. انا غادي نخليكم، غادي نمشي ندير لي كورس ديالي، نكمل الدورات ديالي. بيان سور لداخل ما غاديش نقدر نصور لكم في لوكلير، حيتاش غادي نكون مشغوله، خصني ناخذ لي كورس ديالي. هنايا حبيباتي رجعت للدار ودرت الطويجين ديالي. بصراحه ماشي درتو في هاد الساعه، انا كنت مطيبه الحيمه ديالي، طابت طفيت عليها عاد خرجت. هنا جيت يلا رديت غير الخضره، رديت الخضره ديالي الطيب. الطويجين كيجي بالكورجيت ولا بسيبسي ولا ما عرفتش كيقولوا لها، المهم كورجيت صغيره كيجي كيحمق، ديك الصغيره اللي باقا بالوريده ديالها كيجي كيحمق، مدردر عليه شويه ديال الزعتر والمعدنوس وديك الحار المزود ديال المغرب، صراحه جايبينو كيحمق. طويجين جا رائع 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 رائع. شي نهار غادي نشاركو معكم، واخا كلشي راه كيعرف يطيب الطاجين، كلشي كيعرف بسلامتكم كاملين، ما شاء الله عليكم، كاع العيالات كيعرفوا، كلها عندها حقها في يديها. المهم هذا هو الطويجين ديالي. هنايا الطويجين ديالي غادي نخليه كيطيب ونمشي نقاد لي كورس ديالي اللي جبت. واش غادي نقول لكم، نتمنى لا فيديو ديالي تكون عجباتكم، ودمتم في رعايه الله وحفظه، والى فيديو قادم ان شاء الله. وهذا هو الطاجين ديالي. باي باي، بيزو.